لا هنا لا، ارجع ارجع بتاعه 2001 بلايرز ان ذا بوكس، عادي اللعيبه جوه البوكس. دي التحركات بقى الفينشنج نهاية الهجمه، ودي مهمه جدا برضه التحركات. فوتبال je na góli. My chceme hrát atraktivní fotbal a aby padali góly, tak musí být určitý počet hráčů uvnitř pogotového území. طبعا الكره الحديثه دلوقتي يعني متطوره واهدافها ان احنا نجيب جوان، فعشان نجيب جوان ونلعب بشكل جذاب بشكل كويس لازم يكون عندنا عدد معين من اللعيبه جوه البوكس جوه منطقه الجزاء. خلي بالك برضه هرجع اكرر، 2001 نفس الشكل مع 2005 نفس الشكل مع 2003 نفس الانتشار داخل الصندوق. Jo. V podstatě to, co udělá hráč s míčem, tak my mu neříkáme, jak se má rozhodnout. Ale vedeme ty hráče kolem něho, aby měl několik variant. Ten hráč se musí rozhodnout sám, ale musí být pravidla v té hře. ما ينفعش يعني اللعيب هو اللي معاه الكوره هو اللي بيقرر هيعمل ايه في الملعب، بس احنا لازم نفهم اللعيبه عندنا التحركات، يعني ازاي يتحركوا في الملعب بحيث ان اللي معاه الكوره ده يكون عنده كذا امكانيه للعب ويساعدوه في قراره، لكن القرار اللي في الملعب اللي معاه الكوره هو اللي بيقرر لوحده في الملعب، لكن احنا بس بنساعده بتحركات اللعيبه. Takže když jenom řeknu krátkou revizi, tak první princip kompaktnost, vzdálenosti mezi hráči a průběhu celé hry. لو عملنا مراجعه بسيطه كده وسريعه على الخمس مبادئ، اول مبدا اول كومباكت هي تقارب الخطوط والصفوف بين بين اللعيبه في الناحيه الهجوميه والناحيه الدفاعيه. دروهي برينسيب بوتشيت هراتشو بري زاكونشيني. ثاني مبدا شغالين عليه هو عدد اللعيبه في انهاء الهجمه جوه منطقه الجزاء. تريتي برينسيب زمينا هري زي ستراني ناسترانو. ثالث مبدا هو سويتشنج بلاي اللي هو تغيير اتجاه اللعب في نفس الهجمه يمينا ويسارا. يعني الكره كانت هنا في الشمال اتدورت وراحت ناحيه اليمين، تغيير اتجاه بعد ما كانت الشمال راحت اليمين. Moc děkuju, že se o tom můžeme bavit, protože to je nejkrásnější část fotbalu, povídat si o tom, jak ta hra funguje. Jo, bishkolek taban, kapten gidden ala kalam nahnu nikallemu wa anna da haga haga muhimma gidden nahnu nikallem bishkel da fil fil barnamaj. Lada ahna li bnushkuru saraha ala ala al fikr wa ala al israr wa ala al majhud wa al ta'b li bi'amilu. Aiz asal Mr. Vukic, al-la'iba ba bitfaraj ala nafsaha lamma bit. Hrachis divina saba mish ano. Používáme dvě základní metody, to znamená ukazujeme hráčům, jak funguje vývoj fotbalu, to znamená kam moderní fotbal směřuje. Totiž my nemůžeme dělat fotbal, jak je teď. My musíme přemýšlet, kam bude za pět let. طبعاً اللعيبة بتفرج على نفسها وبنشتغل معهم بأسلوبين. أسلوبين. أول حاجة بنفرجهم على الكرة العالمية، بنوريهم الكرة العالمية رايحة لفين. عشان ما ينفعش نشتغل مع اللعيبة على الكرة الحديثة حالياً بس دلوقتي لازم نعرفهم مثلا في خلال كام خمس سنين الكره رايحه فين هتتطور تروح فين. من المبادئ برضو بريسنج مع 2003 بريسنج ده هو ده اسلوب النادي الاهلي. فرقه هجوميه بتلعب ضغط عالي دايما. My jsme ale hráli, my nehrajeme nikdy na remízu, my chceme všechno vyhrát a musíme hrát aktivně a agresivně. To je náš fotbal. احنا النادي الاهلي احنا ما نلعبش خالص على التعادل، نلعب على المكسب بس، فلازم يكون الضغط ده حاجه اساسيه عندنا في اسلوب اللعب يعني. رميزة برو استاتني. التعادل ده ممكن يكون لحد تاني مش للنادي الاهلي. انا بحييه صراحه على الشغل الكبير اللي داخل قطاع الناشئين من النادي الاهلي، وصراحه انا شخصيا سعيد باللي انا بشوفه دلوقتي. ديكو موتسي تو فاجي. شكرا جزيلا كابتن. posledni princip a to jest jedno هنا واخر اخر مبدا هو المبدا الخامس اللي هو ازاي نحضر الكره من ورا، ازاي نبدا الهجمه من ورا. Teď můžu v plynule přejít, co nás čeká do dalšího roku. Tady jsme třeba stihli zpracovat těchto pět principů a build-up od brankáře, vlastně z obranného pásma. A teď v tomhle roce budeme řešit střední pásmo a zakončení. Dělá to bardo můžem nekelem, ale jsme nejmělo bardo v inšallah v musimě gdýd. Jsme خلاص يعتبر اللعيبه شربت المبدا اللي هو بدايه الهجمه من ورا عن طريق حارس المرمى، وفي الموسم الجديد ان شاء الله هندربهم بشكل مكثف على ازاي نطلع بالهجمه من نص الملعب برضه، ازاي بدايه الهجمه في نص الملعب.